مشاهدينا الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة للتوصل بأحدث الأخبار الوطنية والدولية. في خبر عاجل، أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن زخات رعدية محليا قوية من 20 إلى 30 ملم وهبات رياح من 60 إلى 70 كيلومتر في الساعة مرتقبة اليوم الأربعاء بعدد من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالية أنه من المرتقب تسجيل زخات رعدية محليا قوية اليوم الأربعاء ابتداء من الساعة 2 بعد الزوال إلى حدود 10 ليلا بكل من إفران وصفر وبلمان وتازة وقرسيفة وتوريرت وجرادة وبني ملال وأزيلال وخنيفرة والحوزة. وأضافت أن هذه الزخات الرعدية ستكون مصحوبة محليا بتساقط البرد وهبات رياح من 60 إلى 70 كيلومتر في الساعة. نشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.